اسباب جيتش للدار، تقصير لو برفع حكم لو زغر كان ببيتكم. احكي لي كل شي وبالاخص من سلمك جدار الكلام ببينكم. ابني قال لي اوديك العمرة، لمي غراضك يمه اوديك العمرة. قلت له صار يمه. قمت لميت غراضي، كيفت فرحانة دا اروح العمرة، واشوف نفسي غير اني هنا أنا جاية، ما ادري جابني هنا، ما ادري هاي هنا شنو، ما ادري اباوع اني هنا أنا نفسي بعد ما ادري. بس انا ما مقهوره من يعني لين ما وداني العمرة، مقهوره لين لميت ملابسي بدي يعني غراضي. اي هذا القهرني. مجرمين ابنك وابنها، انت مربيات مجرم مو ابن، ولازم يعيش الحياة الباقية كلها بسجن.